السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم اخوكم حسن عمر من مجموعة كومبيت نتورك اند سيكوريتي كيك بلس. ان شاء الله في هذا الفيديو هذا غادي نحاولوا نشوفوا توس انصومبل دونك كيفاش اون بو كونفيغوري دونك لا كونفيغوراسيون ريزون، كيفاش نوجدوا لا كونفيغوراسيون ريزون ديال نوتر بيج اي بي اف 5. Alors du coup هنا on va s'authentifier. Hop hop. Alors pardon, excusez-moi. Alors du coup هنا باش يمكن لنا كونفيغوراسيون ديالنا ديال او نيفو ديال اف 5 هو اننا اول حاجه غادي نكونفيغوريو شي حاجه اللي ما يعرف بالفيلان اكسترنال فيلان انترنال، وغادي نكونفيغوريو شي حاجه سميتها لاجا. يعني اننا او نيفو ديال غادي ناخذ واحد بيتي بوينت كوم سا. هوب هوب لا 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 او نيفو ديال الكونفيغوراسيون ديال اف 5 دونك غادي نحتاجو اول حاجه 3 فيلان. نحتاجو سيدي 3 فيلان. اول فيلان اللي غادي نحتاجوه هو الوغ لو فيلان انترنال، تسميوه شي سميه بحال هكا. دونك لو فيلان انترنال اوكي. دوزيام فيلان هذا اللي غادي يكون غادي نديروه ديال الانترن بيان سور، ديال الانترن. نحتاجو الفيلان اكسترنال، نحتاجو الفيلان اكسترنال دونك هذا معرف يعني الفيلان اكسترن اوكي. يعني انا الفيلان خارجي دونك هذا الفيلان غنسميوه الداخلي. فوالا الداخلي قبل عندنا. و فيران اكسترنال اللي هو الفيران اكسترنال اللي هو هذا معروف بالفيران الخارجي اوكي. اوكي دوكو غنحتاجو واحد الفيران واحد اخر اللي غادي نسميوه الفيران ديال الاشا، يعني الفيران ديال الهاي افيبيليتي. يعني هو الفيران ديال هاي افيبيليتي. الو الهاي افيبيليتي يعني انه ديال رودوندونس اللي غادي نستعملوه اللي غادي نستعملوه اون فيت باش غادي نسانكرونيزيو لا كونفيغوراسيون ديالنا، وغادي نديرو فيه غادي نطلعو به الكلاستر. يعني انا هذا في لوكا ديال باش غادي نستعملو بالنسبه لا سانكرونيزاسيون ديالنا السينكرونيزيشن ديالنا اوكي. دونك حنا غادي نحتاجو اول حاجه 3 فيلان. ابخي ان شاء الله غادي نشوف اون فا فوار اون فيت كومون اون فا كونفيغوري شي حاجه سميتها لي سيلف اي بي. دونك ثلاثه الحوايج اللي غادي نحتاجوهم او نيفو د لا كونفيغوراسيون ديال 5 هو الانترنال الاكسترنال والاشار. انترنال لان الفيلان الداخلي اللي غادي يكون كونيكتي ليا ما بين الاف 5 والسيرفر، يعني انه حنا ملي غادي نهضروا على الفيلان ديال الوغ دوكو هوب لا غادي نسيبريميو هاد اللعيبه هادو كاملين. المهم ما علينا، يعني انه الفيلان الداخلي غادي نحتاجو اننا هنايا عندي انا الاف 5 ديالي. هذا هو الاف 5 هذا هو الاف 5 باردون. اي دوكو هنا غادي يكون عندي لو ريزو ديالي. دونك هنا هذا هو الفيلان الداخلي. je sais pas comment présenter ça. Donc peut-être غادي نصيفطو لكم من بعد في لا كونفيغوراسيون ديالي. و دوكو هنايا عندي لي سيرفر ديالي. دونك هنا غادي يكونوا كونيكتيو لواحد السويتش اللي هو عندي فيلان انترنال. دوكو الفيلان اكسترنال هو واحد الفيلان انه هو الفيلان الخارجي، انه من بعد ما غادي نكونفيغوري انا واحد لا فيس او نيفو ديال اف 5 اللي هي هادي. دوكو انه اي يوتيليزاتور غادي يكونيكتي لي ان فيلا فيا دوك الفيلان اكسترنال، يعني انه واحد الفيلان اكسترنال اللي غيكون في لو ميم سكوب اللي غيكون في لو ميم سكوب ديال اللي غيكون في لو ميم سكوب فين كاين عندي انا لا فيس ديالنا ديال اف 5 اوكي. فيكون عندي لا ميم فيس ديالنا ديال اف 5. دوكو ابخي قلنا غادي تكون عندنا واحد الفيلان ديال الاشا غيكون بحال هكا، وهذا غادي يكون غادي نديرو شي لعيبه بحال هكا. غيكون عندي الاف 5 بحال هكا، ايوا هذا غيكون عندي بحال هكا عند اف 5 كوم سا. اي دوكو غتكون عندي قضيه بحال هكا. دونك نعاودو. دونك عندي انا ثلاثه الفيران. عندي الفيران انترنال، دونك الفيران انترنال اللي هو هذا. دونك هنا غادي يكون عندي لي سيرفر ديالي اللي كونيكتي مع هذاك لو فيران انترنال. دونك ابخي سميتو غادي نوريكم هادشي كامل ان شاء الله باذن الله تعالى. عندي الفيران اكسترنال اللي هو هذا. دونك غادي نحاولوا نديرو بحال هكا هادي. هذا هو الفيران اكسترنال. يعني سيتادير سي كو
لي في اس اللي غادي نكونفيغوريهم او نيفو د اف 5 يعني انه لي في لي فيرتوال اي بي غادي نكونفيغوريهم او نيفو د اف 5 غادي يكونوا في لو ميم سكوب ديال هنايا. دوكو من بعد انه من بعد ما غادي نكونفيغوري واحد لا في في لو ميم سكوب هذا، غيكون ديغيا غيكون عندي لي سيرفور ديالي، لي سيرفور اللي عندي اللي هنايا ديالي الا باردون اكسكوزي موا، غادي يكون عندي لي سيرفور ديالي هنايا اللي كاين فواحد لو فيلان انتر اللي هنايا الفيلان انتر يعني سكيل في لا روكيت مي غادي تجي او نيفو ديال اف 5. فوالا بتيت انستون الوغ لا روكيت مي غتجيني او نيفو ديال انا غادي نجي كولور الاول. الوغ لا روكيت مي غتجيني او نيفو ديال اف 5 هنايا سي كو غادي يشوف غادي يلقى بان عندي واحد لي سيرفور اللي عندي انا هنايا كوم سا فهمتيني، غيلقاو عندي واحد لي سيرفور اللي عندي انا كوم سا ابخي غادي يدير لي لود بالانسينغ يدير لود بالانسينغ او نيفو ديال السيرفور سكيل في هاد لا بارتي ديال لاشا حنا سا نوز انتريس با بور لانستون ولكن هادي غادي تجي ان شاء الله من بعد دونك حنا ماشي ماشي هو الهدف ديالنا دونك غادي نعاود بور لا ديرنيير فوا هذا غادي يكون هو الاكسترنال يعني انه اي حاجه اكسترن ياك. دوكو هنا غادي يكون عندي شي حاجه اللي هو سميتها الفيران انترنال انا انترنال بحال هكا يعني الفيران انتر فين كونيكتي للسيرفر ديالي وهذا غادي يكون هو هنا غادي تكون هو العشا دونك هنا العشا يعني السينكرونيزيشن ديالي اوكي. دوكو هنا غادي نعاود هنا عندي الفيران اكسترنال دونك هنا انني الا بغيت نعطيك على فيرتوال اي بي او نيفو ديال اف 5 غادي نكريها في لو ميم سكوب فين كان عندي الاكسترنال. ابخي عندي هنا الانترنال سي كو هنا ان لي سيرفر ديالي اف 5 اللي غيكونوا من مورا الاف 5 يعني هما اللي غادي يوقع عليهم اللود بالونسي هنا تما فين غادي يوقع سميتو ليكيليبراج دو شارج ينطلق من واحد الفيرتوال اي بي اللي غادي نكونفيغوري او نيفو ديال او نيفو ديال اف 5 اللي في لو ميم سكوب يعني في لو ميم ريزو ديال الاكسترنال وانا عندي الهاشا سينك ديالي هنا غادي قلت لك غادي نستعملوها من بعد. دوكو على بركه الله تعالى غادي نكونفيغوريو غادي نبداو لا كونفيغوراسيون ديال الفيلان ديالي غادي نكري سي دي الوغ. دوكو هنا غادي نكونفيغوري انا غادي نكونفيغوري لي فيلان ديالي الوغ لي فيلان ديالي غادي نكشف لي هنا مثلا الفيلان لان بحال هكا دونك هنا الفيلان ديال لان اوكي ولا تسميه بحال هكا فيلان انترنال اوكي. ولكن قبل ما نبدا معكم هادشي خصنا نحددو حنا اون فيت لي زانترفاس ديالنا. الوغ لي زانترفاس ديالنا حنا اللي عندنا او نيفو ديال اف 5 كما كتشوفوا انه باقي لنا ثلاثه ديال لي زانترفاس لان هاد الانترفاس اللي مستعمله للمانجمنت. الوغ باغ اكزومبل انا هاد البريدج 2 اللي هي فوالا اللي هي 0.97 مثلا غادي نستعملها غادي نستعملها في لوكات ديال نستعملها في لوكات ديال الفيلان اكسترن باغ اكزومبل هادي 0.97 دونك هنا تقولوا لي 0.97 سا كوريسبون كو. الوغ دوكو كيف ما شرحت لكم من قبل غادي ترجع غترجع هنايا لي زانترفاس ليست. الوغ 0.97 سا كوريسبون ل 1.1 دونك دوكو الا شديتي نتا واحد الفيشي اكسل بحال هكا دير واحد بحال هكا باش ان فيت العلاج لوبجيكتيف هو انه بنادم انه يعرف داكشي اللي غادي نديرو ولا ماشي مشكل غنديرو ولا ناخدو ليه نوت باد كوم سا هوب اون فا اتوندر هادي واحد البروسيسوس كيدور في البيسي ماشي مشكل. الوغ ستيك شحال في الجهه الاخرى ماشي مشكل. الوغ دوكو هنا 1.1 دونك هذا غادي نستعملوها الفيران اكسترن دونك هنا اكسترن هذا الفيران اكسترن دونك هنا فيران اكسترن اوكي. دوكو هنا الواحد بوان جوج اللي هو 0.2 ا هنا 0.2 ا الوغ 0.2 ا اوب 0.2 ا تكون هي هادي جو بونس. الوغ 0.2 الوغ 0.2 ا الوغ 0.2 ا اللي هي هادي اللي هي الواحد بوان جوج غادي نستعملوها الانترن يعني انه شي حاجه اللي هي انتر يعني هي معروفه بالفيران انترن. اي دوكو الاخرانيه اللي هي 1.3 غتبقى لينا اللي هي غادي تكون بالنسبه للاشا وغادي نتاكدوا منها اللي هي 0.2 ا بي
02 ا بي. دوكو 02 ا بي. دوكو هي هاديك. مزيان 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 مزيان. الوغ دوكو سكي فا arriver سي كو دابا غادي نكريو لي فيلان ديالنا من بعد ما حددنا ان لي زانترفاس ديالنا. الوغ اول حاجه غادي نبراوها هي انا نكريو واحد الفيلان اكسترن. اوكي دوكو لو فيران اكسترنال غادي نخليوه هنا طاق. تقدر تخليه خاوي ابخي هو غادي يكرييه، ولكن تقدر تقول له مثلا هذا هو لو فيران 100 مثلا. قلنا الفيران اكسترنال شنو غادي يكون عنده هو الواحد بوان واحد. دونك هنا هو الواحد بوان واحد. هنا من بعد غادي تحدد له ان واش بغيتي يكون طاغي ولا ان طاغيت. انا ما عنديش مشكل هنا في لوكا غندير له هنا ان طاغيت كوم سا. راه فوالا ان طاغيت. ابخي ملي كتدير له بحال هكا هنا الام تي الا بغيتي تشونجي سا ديبون لا كونفيغوراسيون ديالك. هنا ممكن لك دير ادفانسد راه با مو دي شوز اللي تقدر تشونجيهم، ولكن الناس كاين اللي كتانتريسي باش يشونجي الام تي كتبدا 1492 ولا شي حاجه بحال هكا. ابري ما كدير بحال هكا غادي نديرو ليه سيدي فينيش، ولا تقدر دير ليه ريبيت ماشي مشكل. ديكو انا غادي نكريو فيلان واحد اخر نسميوه فيلان انترنال. اوكي الفيلان انترنال شنو قلنا هو الانترفاس غادي نعطيو واحد بون جوج. ابخي نتا تقدر تختار لي زانترفاس كامل اللي بغيتي، سي جوست ان فيت خصك تحدد داكشي اللي بغيتي. الوغ فيلان انترنال غادي نعطيوه 100 و نعطيوه 200. نعطيوه 200. دوكو هنا قلنا غادي نعطيوه الانترفاس واحد بون جوج. واحد بون جوج هنا غادي نعطيوه ان طاكت بحال هكا هوب ونديرو ليه فينيش بحال هكا مزيان. ابري غادي نكتبلو غادي نكري ليه فيلان واحد اخر نكتبلو هنا فيلان ديال 10. فيلان ديال 10 مثلا غادي نعطيوه لو فيلان هو فيلان ولا 5 ماشي فيلان 5. راه فيلان 5 غادي نقولو له هو 1.3 ونقولو له ان تاكد بحال هكا غتاجوتيه ودير ليه فينيش بحال هكا. دوكو دابا عندي ثلاثه ديال لي فيلان، عندي الفيلان 100 عندي الفيلان 200 وعندي الفيلان 5. الفيلان اكسترنال قلنا هي واحد بواحد نتاكدو منه. اوكي الفيلان اشا عطي 5 1.3 مزيان، والفيلان انترنال عطيه 1.2. دونك سي بارفي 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 يا اوكان سوسي. دوكو دابا غادي ندوزو لواحد الحاجه سميتها غادي نكونفيغوريو دابا شي حاجه سميتها او نيفو د لاف 5 سميتها سيلف اي بي. راه دوكو نديرو هوب كوم سا. بالنسبه لي سيلف اي بي، لي سيلف اي بي او نيفو ديال اف 5 هي واحد لانترفاس كتكونفيغوريها او نيفو ديال اف 5 واللي كتاسوسي ليها تعطيها اون ادريس اي بي. يعني انه هي واحد لانترفاس كتكونفيغوريها او نيفو ديال اف 5 وكتعطيها اون ادريس اي بي. دوكو سيلف اي بي بالنسبه للسيلف اي بي او نيفو ديال اف 5 عنده جوج ديال الانواع. اكسكوزي موا هوب ماشي مشكل ما علينا. السيلف اي بي او نيفو ديال اف 5 فيها جوج ديال الانواع. النوع الاول غادي نهضروا عليه والنوع الثاني غادي نهضروا عليه حتى هو. المهم ما علينا بحال هكا نديرو. كاين شي حاجه معروفه بما هي فلوتينغ اي بي، والثانيه اللي هي معروفين نو فلوتينغ اي بي. نو فلوتينغ اي بي بقيت عاقل بالضبط شنو سميتها بالضبط، ولكن نتاكد لكم منها باش ما نعطيكمش معلومه خاطئه. جي با سوسي انا نتاكد لكم من هاد المعلومه هادي ما علينا. انا نتاكد لكم ديكو مسميتهاش سميتها نون فلوتينغ اي بي، ولكن كاين اللي كيسميها ستاتيك سيلف اي بي. ستاتيك سيلف اي بي. اوكي باش نشرح لكم مزيان وما نحاولش ندخل معكم في لي ديتاي ديال بزاف ديال هاد اللعيبات هادو. سي كو فلوتينغ اي بي هو واحد لادريس اي بي بارطاجي. كتكون واحد لادريس اي بي ادريس اي بي تتكون بارطاجي، يعني واحد لادريس اي بي تتكون بارطاجي ما بين جوج ديال الحوايج. نون فلوتينغ اي بي ولا سيلف اي بي هي اون فيت هي نقولوا بحال تقول انت واحد لانترفاس اللي كتعطيها اون ادريس اي بي. اوكي سهلتي عليك انا ببساطه بحال هكا. سيلف اي بي كاين جوج انواع، كاين فلوتينغ اي بي ونون فلوتينغ اي بي ولا ما يعرف ستاتيك سيلف اي بي. الفلوتينغ اي بي هو واحد لادريس اي بي بارطاجي. اوكي واحد لادريس اي بي بارطاجي. فلو كان مثلا عندك تيكون تا كلاستر وعندك جوج ديال لي زانترفاس في لو ميم جوج ديال لي بيغ اي بي
عندك اون انترفاس في اللان وفي الكلاستر او في المومبر، في المومبر الثاني في الكلاستر حتى هو كاين عنده انترفاس في اللان. خصك ما بيناتهم اون ادريس اي بي بارطاجي. دونك ادريس اي بي بارطاجي باش لو شومان دو روتور يمشي فير هذيك لادريس اي بي بارطاجي. دونك سكيفي هنا كتكري شي حاجه سميتها الفلوتينغ اي بي. وابخي سميتو ستاتيك سيلف اي بي هي واحد ادريس اي بي تتكون وحيده او نيفو، مثلا نقولوا حنا ماشي بحال هكا انا كنحاول كذا. هي واحد اس اي بي تتكون اسوسيا نقولوا لواحد لانترفاس معينه، اوكي، ولا واحد الفيران معين، اوكي. اون فا لابلي كوم سا، ولكن ان شاء الله غادي تفهموا شنو بغيت نقول. ديكو هنا غادي نكريو اول حاجه السيلف اي بي. الوغ قبل ما نبدا او نيفو ديال هادشي ديال السيلف اي بي، وانني بغيت ناكد لكم واحد القضيه مهمه، سي كو الوغ جو بروندغي هوب نحل سميتو هادي، اوكي. دونك هنا الفيموير نيتورك ادابتر 7 هنا عطيتو هاد الادريس هادي، عطيتو المهم علينا يقولوا نديرو ستاشي بحال هكا. عطيتو انا هاد الادريس هادي 10 13 1.1. دونك هاد 10 13 1.1 هو هو الريزو اللي غيكون عندي في اللان 10 13 1.1. وهاد سميتو الفيم نت 8. هاد الفيم نت 8 كنت عطيتو هو 1.1.1 هنا سلاش 24 هو الادريس اي بي اللي غادي نديرو او نيفو ديال ما بين جوج ديال الاف 5، اوكي. غتسولوني تقول لي فانا هو الريزو ديال الاكسترن. ماشي غنقدر نقول لكم، نقدر يخربقكم في الاول، ولكن من بعد غادي يجيكم تري سامبل. الو هنا او نيفو مثلا ديال لو ريزو ديالي، الو لو ريزو ديالي مثلا كونيكتي ريزو سون فيل. انا مثلا الريزو سون فيل ديالي سميتو 404 نيتورك ان افيليبل مثلا، نسميه بحال هكا. الوغ ديكو في الريزو ديالي هو عاطي بيت 91.1.2 مثلا. هذا هو الريزو، هو الادريس اي بي اللي واخدها من الويفي ديالي، واخدها من لا بي بوكس ديال الويفي ديالي 101.2 اون سلاش 24، اوكي. واخدها من سلاش 1.2 اون سلاش 24. ديكو سكي سباس هذا هو اللي غادي نديرو انا، هو اللي غادي نديرو ان فيت هو مون ريزو 1. هو مون ريزو 1 هو الريزو 1 ديالي، اوكي. هو الفيلان اكسترن. ديكو انا جو سي با نتا كيفاش مكونفيغوري او نيفو دو طون اف 5، ولكن سي كو انا كيما قلت لكم ان هاد الانترفاس هذه هي اللي غادي تكون عندي الانترفاس ديال الوان. دونك انا غنخليها بريجيت اوتوماتيك. دونك غنخليها انا بريجيت اوتوماتيك كوم سا فيت لوسكو جو في كريي مي في اس اف 5 ما غاديش يوقع ليا بروبليم، ولكن ماشي ما غيوقعش ليا بروبليم، ولكن ان فيت سا سرا بلو فاسيل بور موا بور اتاكي مي في اس اف 5. دونك انا بريجيت اوتوماتيك هي انه هو الانترفاس الوان ديالي، اوكي. هو الانترفاس ديال الوان ديالي. ديكو من بعد شنو غادي يوقع اخوان الكرام، سي كو هنا غادي نحط ليه بريجيت اوتوماتيك. هنا من بعد قلنا غادي نحط له غادي نحط له هنايا بتيت انستون. جو في جوست revenir sur mon contrôle panel. ستيك انا قلت لكم غادي نحطوا ليه هو 10 13 1.1. دونك هذه هي قلنا الانترفاس ديال لان ديالنا، اوكي. دونك غادي تكون هذه هي 7 فاملات 7. دونك هذا هو الريزو، هو الفيلان ديال الانترنت، وهذا نقولوا هو الريزو ديال الاشا ديالي، يعني الفيلان ديال الاشا، اوكي. ديكو غادي نخليوه بحال هكا وغادي ندير ليه اوكي. Alors, je vais m'excuser en fait, je vais arrêter la vidéo. عندي واحد urgence familiale. Petit instant et je reviens. Alors, خونا اعتذر كان j'avais une urgence familiale donc voilà. Donc هنا كما قلت لكم انا on va créer دابا لي سيلف اي بي ديالنا. كيما قلت لكم جوج انواع ديال السيلف اي بي. هما اللي معروفين بالترافيك جروب، هو انه الفلوتينغ والنون فلوتينغ هو معروف بالستاتيك سيلف اي بي. دونك سكيل في سي كو هنا بالنسبه لي سيلف اي بي مثلا نكتب له هنا سيلف مثلا سيلف هنا نكتب ليه سيلف انترنال بحال هكا، غتكتب له بحال هكا سيلف انترنال نخليوه هاد بحال هكا. ديكو كيف ما قلت لكم غادي نعطيه هو 10 13 1 بوان ديال بي ادريس مثلا نعطيوه مثلا هو 10. النيت ماسك غتعطيه مثلا 255.255. هنا سيلف الانترنال غادي نحطوه في الفيران انترنال ديالنا، اوكي. سيلف اي بي غادي نحطوه في الفيران انترنال ديالنا.
Ok, du coup, ce qui va arriver, c'est que هنا كيف ما قلت لكم هنا غادي تحطوها pour انا غادي نحط عليه allow default. وانا قلت لكم هنا non floating IP. دونك من بعد اش كدير ليه هنايا كدير له كوم سا repeat. اوكي، سكيل في سي كو دابا غادي نكري واحد السيرف. دابا هادي انترن، دونك هنا الفلوتينغ هادي ستاتيك، يعني اننا كاينين واحد ادريس اللي اسوسيناها في الفيلان انترن ديالنا. دونك حنا غادي نعطيوها مثلا هنا كنشوفو دابا الفلوتينغ اي بي انترن بحال هكا اي بي ادريس. هنا غادي نعطيوها 10 13 1.100. غادي تكون هي هادي لادريس اي بي اللي غادي تكون هنا فلوتينغ. اوكي، دونك هنا غادي تكون هنا نحطو فيها انترنال، غتكون هادي الفلوتينغ اي بي هي الادريس اي بي بارطاجي. هذيك اللي كنا كرينا السيرف انترنال هي قولوا بحال تقول بحال شوف، اعتبر انت بحال غادي بحال هي انترفاس، فهمتيني؟ اعتبر انت بحال هي انترفاس بور فاسيليتي لي شوز بور تو. اوكي، ابخي انت راه tu peux te renseigner plus de plus en plus au niveau ديال le site ديال F5 par rapport à هاد لا بارتي هادي ديال السيرف اي بي. ولا غادي نقدر نحطها لكم au niveau de la description pour que vous puissiez mieux comprendre. Un objectif أنا عندي فهاد لو لاب هو أنني que vous soyez pas perdus، لأنه ولا إلا كنت غادي تلف من الأول سيرتو بالنومبر دي زانفورماسيون اللي غادي ناخذ لك ما غادي تلف. لا ما نفضل أنني نخلي لك دو ليغ لي شوز فهمتيني عطي تروبوزي ميو أنك أنت ما تلف ليا. أوكي، دونك أنا من بعد كدير ليه السيلف فلوت انترنال كوم سا، غدير ليه مثلا هنا ريبيت. اوكي، من بعد غادي نكتبو غنديرو ليه السيرف مثلا اكسترنال. سيرف اكسترنال مثلا غادي نقولو ليه هي 192 هي 168. جوستومون اون فو بارتير سور لا نوموكلاتور. هنا عطيناه نون فلوتينغ اي بي عطينا 13 10 1300. اوكي، دوكو اوكي اوكي اوكي. دوكو شنو غادي نديرو دابا حنايا؟ غادي نكريو واحد السيلف غنسميوها external كوم سا. غادي نعطيو 192 168 1.10. غادي تخليها في لامون ميم نوموكلاتور، يعني ان السيلف السيلف اللي يعني السيلف يعني ستاتيك اي بي سيلف غادي نخليوها توجور اون بوين 10. وانا غادي تعطيها لو ماسك ديالها. اوكي، وهنا غادي تبدل ليها. هنا كنا في الاول كنعطيو اكسترنال، هنا في الاول كنا كنعطيو قبل انترنال، دابا غادي نعطيو هنا اكسترنال. بقينا ندير ليه الاو ديفولت. هنا غادي تخليوها نون فلوتينغ اي بي. دوكو غادي دير ليه باردون اكسكوزي موا نو سي با فينيش، غادي باقي خصنا نكرييو. هنا غادي تكرييلو واحد السيلف فلوت غتسميها اكسترنال. دوكو غادي تعطيها هنا 192 168 1.100. هنا 255 255 و 255.0. ديكو هنا غادي تعطيها في الفيلان اكسترنال. هنا الاو ديفولت. وهنا غادي تعطيوها الفلوتينغ اي بي ديالنا كوم سا. اي دوكو غتبقى لنا دابا دابا كرينا السيلف اي بي، يعني ستاتيك سيلف اي بي كرينا بالنسبه للانترنال، كرينا الفلوتينغ اي بي بالنسبه للانترنال، كرينا السيلف اي بي ولا ستاتيك سيلف اي بي بالنسبه للفيلان اكسترنال، كرينا السيلف اي بي بالنسبه للفلوتينغ اكسترنال. دونك هنا tout ce qui commence par 10 ou interne, tout ce qui commence par 100 alors déjà c'est une floating IP. Ok, en fait on va partir à la nomenclature et du coup بقات لنا سميتو غادي نكتب لوها مثلا self ولا نكتب ليها مثلا self sync par exemple comme ça. et du coup غادي نعطيو واحد بوان جوج comme ça. et du coup غادي نعطيو مثلا 255. انا en fait راه هو في سيستم دو برودكسيون ما كنعطيوش بالنسبه لي زانترفاس سينكرونيزاسيون لا ديال الاشا ما كنعطيوش اون سلاش 24، كنعطيو اون سلاش 30 لانه تتكون واحد ليزون بوينت يعني ليزون نقطه الى نقطه يعني بوينت تو بوينت. دونك في لو كاد دو سيستم دو برودكسيون كتعطينا مثلا جو ما عرفت با شحال كنعطيو سلاش 30. اوكي سلاش 30. اوكي، دونك هنا غادي نعطيوها الفيران ديال اجا، هنا غادي تعطيوها الاوت ديفولت، وهنا غادي نعطيوها نون فلوتينغ اي بي. سيلف سينك ما كنحتاجوش ان فيت الادريس اي بي بارطاج لان تتكون عندنا ليزون بوين تو بوين، يعني كتساهمنا في لا سانكرونيزاسيون ديال لي زانترفاس ديالنا.
ابخي ان شاء الله منين غادي نكونفيغوريو او نيفو ديال غادي نكونفيغوريو او نيفو ديال au niveau ديال au niveau ديال alors lorsqu'on va faire la configuration au niveau ديال comment dire lorsqu'on va faire la configuration au niveau ديال الكلاستر دونك حنا هادشي كامل غادي نحتاجو en fait on va le dupliquer au niveau ديال الكلاستر ولكن جوستومون حاجه وحده اللي غادي تكون دوبليكي هي لادريس اي بي ديال فلوتينغ اي بي لان هي غادي تكون علاش قلت لكم فلوتينغ اي بي هي واحد لادريس اي بي بارطاجيت كتكون بارطاجيه ما بين جوج ديال لي ممبر اوكي ما بين جوج ديال لي ممبر دوكو مثلا في لوكا ديال لوكا اللي حنا ما غادي نكونفيغوريو او نيفو ديال ماشي حنا نكونوا غادي نكريو واحد اكشيف ستاند باي هاد بوانسون فلوتينغ اي بي غتبقى ولكن جوستومون هاد مثلا سيرف اكسترنال غتولي هي 1.20 ولكن هاد 1 بوانسون غادي تبقى دونك هما جميع لي زادريس اي بي بارطاجي ما بين جوج ديالهم هما غادي تبقى دوكو بالنسبه ليا انا ساليت بور لانستون دونك سي فوز افي دي كيسيون نيزيتي با راه هذيك اللعيبه ديال اللي وريتكم من قبل ديال لي زانترفاس راه هي لا بارتي اللي مهمه بزاف دونك سي فوز افي دي كيسيون نيزيتي با والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.